حبايب قلبي، يسعد قلبكم، يسعد اوقاتكم يا رب. فيديو بسيط وروتين بسيط، حبيت طلع عليكم لاني اشتقت لكم كثير، اشتقت لكم من كل قلبي. الله يريح بالكم وبالنا يا رب، ويصلح حالنا وحالكم، امين يا رب. حابة بهذا الفيديو البسيط اقدم خالص عزائي للشعب المغربي. الله هيك يا رب يكون معهم ويرحمهم برحمته، والله هيك يخفف على قلوبهم. وأنا من قناتي الصغيرة حابة أقدم تعازي خالص عزائي للشعب المغربي. كتير عزيز على قلبي، وأنا أصدقائي من المغرب وحبايبي وصحابي من المغرب، وإن شاء الله يكونوا عم بيسمعوني. كل أصحابي صحباتي من المغرب، بقدم لكم التعازي، والله يكون معكم يا رب، ويخفف على قلوبكم ويصبركم، آمين يا رب. وإن شاء الله بتكون خاتمة الأحزان. الله يصبركم على ما بلاكم، والله هيك يحمي بلادنا ويحمي بلادكم، يحمي البلاد العربية كلها وشعوب العالم كلها. إن شاء الله يا رب تكون آخر الأحزان. أنا حبيت طلع عليكم وعزيكم، وإن شاء الله يا رب تكون يا رب يكونوا اللي أنا بعرفهم إن شاء الله يا رب يكونوا بخير، واللي يا رب ارتحموا شهداء عند رب العالمين، آمين يا رب. الله يجعلها كمان مرة خاتمة الأحزان. الله يصبركم ويصبر قلوبكم. حبيباتي، صاحباتي من المغرب، أنا بحبكم كتير وبقدم لكم التعازي، وإن شاء الله يا رب اللي مريض بيشفى، واللي المصاب يا رب هيك الله يشفيه من عنده. وعن جد أنا حزينة، حزنا كتير، حزنا من قلبنا، وكان يوم صعب علينا امبارح، صعب جدا. ويعني الله يصبركم، ما بنحسن نقول غير إنه الله يصبركم على ما بلاكم، وهذا ابتلاء من رب العالمين. الله هيك يا رب إن شاء الله ما بنشوف شر، يعم السلام ويعم الخير. وأنا آسفة لأني نزلت هذا الفيديو والله العظيم، بس معلش حبيت طل وحبيت أحكي بهالفيديو اللي كنت مجمعته. ومعلش إن شاء الله ما بنسمع عنكم إلا كل شي حلو، والله يصبركم ويصبرنا كلياتنا يا رب على ما بلانا. والله العظيم شي صعب، هذا اللي عم بيصير صعب، صعب جدا. الله يصبرنا يا رب ويرحمنا برحمته، ويبعد عنا يا رب الآلام والأحزان. والله عن جد حزينين نحنا، وشايفين كل شي. يا رب، يا رب ترحمنا برحمتك. وهذا كان فيديو اليوم، بشوفكم، باي.